السلام عليكم، كملي وياكم. نطلع exit من الروت. إذا جينا هنا سوينا cd أو قبل cd ls نشوف الملفات مالتنا موجود. نفوت على الفولدر اللي اسمه بايثون، نسوي ls -l يطلع لنا الديتيلز مال الفايلات الموجودة. راح تشوفون هنا اكو permission. تلاحظون هنا هذا مثل ما عرفنا انه نوع الملف ملف انه صورة، ملف تكست او ملف بايثون مثل ما تشوفون هو .py. اي ملف يمثل هذا، مو فولدر. زين، او بعدها تجي rw هاي السلاش. انت هنا معناها read write، وهنا اذا عنده قابلية الاكسكيوت اللي هي التنفيذ. من تجي هنا تشوفه read write execute، عنده قابلية read write والexecute. بالنسبة لمن؟ أول ثلاثة بالنسبة للأونر. الأونر اللي هو هنا يقول لك عمار. إذا أنت فايت باليوزر اللي اسمه عمار فأنت إلك هاي الصلاحيات. هنا الثانية read write، هاي البرميشن الثانية في حالة إنه الجروب اللي اسمه عمار. الجروب اللي اسمه عمار احتمال بيه عمار وبيه مثلا علي. علي من حيفوت هو مو الاونر يوزر، لكن هو ماخذ البرميشن مال هاي الجروب. البرميشن مال هاي الجروب اللي اسمها عمار read write. مثلا هسه هنا عندنا read write execute بالنسبة لليوزر عمار. اي يوزر اخر بالجروب مال عمار، مثلا يوزر علي نفس الجروب مال يوزرية اللي اسمه عمار الجروب مالتهم، لكن إذا يفوت اليوزر علي إلى بس حق الإكسكيوت اللي التنفيذ. أما بقية اليوزرية اللي هي تمثل الثلاث خانات الأخرى اللي هو هنا إكسكيوت، مثلا هنا عندهم حق الرايت فقط، ما عندهم لا ريد ولا إكسكيوت. هاي البيرميشن تقسيماتها باللينكس. هنا read write execute بالنسبة لليوزر عمار، read write بالنسبة أي يوزر آخر غير الأونر اللي اسمه عمار، لكن يقع ضمن نفس الجروب مال اليوزر الأونر. هنا آخر ثلاثة لأي يوزر آخر اللي ما تابع لهاي الجروب أو مو هو الأونر راح يكون إلى read و write. هسه إذا رجعنا cd وجينا سوينا ls هنا نجي هنا نفس الشيء، نفوت على الهوم مالتنا. مثلا جوا الدوكيمنت رايت كليك نيو دوكيمنت، سوي مثلا هاي iqtech.sh. هنا شغلة اكتب hello everyone save، سدينا. إذا جينا طبينا هسه نرجع للتيرمينال مالتنا cd document ls عندنا هاي iqtech. إذا جينا نسوي ls ناقص l راح نشوف طلع لنا هاي iqtech اللي هي read و write فقط بالنسبة ليوزر عمار، و read و write بالنسبة للعمار، وبالنسبة للبقية هي read عفوا. انت read معناها بس قراءة ما تقدر تعدل عليها. بالنسبة للread و write معناها تقدر تعدل عليها. اكو في الشغلة مهمة من راح نغير البرميشنات راح تبين عندنا. زين، هسه اذا احنا نريد نسوي create الجروب جديد، نكتب sudo add group، نكتب اسم الجروب مثلا نسميها iqtech. دا يقول لي already exist، أنا مسويها قبل، ونكتب وراها sudo add user، نسمي هذا اليوزر مثلا علي، ونخليه بالجروب اللي اسمها iqtech. ضفنا هسه جروب ويوزر حتى نقدر بالفيديو اللي يجي أو الفيديوهات القادمة نشوف بعض الشغلات اللي نقدر نتحكم بها بكل يوزر والصلاحيات تبين أكثر عندنا.